طيب، السلام عليكم ورحمة الله. شوفوا، اليوم انا قابلت من احسن الشخصيات، اذا ما كانش الافضل اليوم في الوطن لا العربي. تحرجني يا أبو غالي، فل الغالي. حبيبي يا غالي. الله يحفظك، الله يعطيك يحفظك يا الصحة رب. يا ربي. اجمعين ما شاء يا الله رب. عليك، يعني انت مثال للانسان الرائع. الله يعطيك الف حقيقة. عافية. الله يحفظك يعطيك يا الف رب. عافية. كلنا يا ساتر. فخر فيك والله. يا رجل، والله يا ساتر، الله حبيب قلبي، الله يسعدك حبيبي. اللي مظبطنا، تعال. حبيبي عساف. عبود وفهد، تعال فهد محمد. وين؟ بارك الغالي، نولعها يا محمد. ال story لازم يولع، يصير يولع من الليلة، من اليوم، خلاص يكفي. مساء الخير على الجميع، بنسلم على كان الكل. مشغول. كنا مشغولين. زين. اول شيء بدي اشكر كمان كل الحبايب اللي بعثوا لي وباركوا لي بجية ابني، الله يخليكم حبايبكم واهلكم، وانتظرونا في اعمال جديدة ان شاء الله رب العالمين. عراقي. ايش اللي جاي عراقي، جاي عراقي، جاي عراقي، جاي عراقي. استنى. جاي عراقي، جاي عراقي، جاي عراقي. استنى. جاي عراقي.